السلام عليكم شباب، شلونكم؟ شو اخباركم؟ طبعا هذا الفيديو فيديو ملعب الكلاسيكي البنيته اللي قلت لكم عليه، وهذا الملعب كلش حلو. بس قبل لا نبدأ بالفيديو خلونا لايك واشتركوا بالقناة وفعلوا جرس التنبيهات، وان شاء الله بالاربعة راح ينزل فيديو لعبة العراق والقطر، وان شاء الله انزل لكم اياه هنا بهذا الملعب. وطبعا شباب انا خال جماهير بس ما تنشاف، هسه انزل واشوف. بس قبل لا نبدي اريدكم شنو تشوفون الملعب حلو لو لا، وخلونا لايك. وهسه راح ننزل. شوفوا شباب هذا الملعب، وهذا العراق وهذا القطر. شوف شباب ملعب حلو وكلش حلو هو، وهنا الجماهير. شوف شباب الجماهير هنا. شوفوا قد حلو الملعب. قيموه، اريدكم تقيمونه من 100 او من 10. وان شاء الله اذا تريدون نشره على عمارات ماينكرافت، واللي ما يصدق هذا الشي يروح للفيديوهات السابقة يصدق. هنا الجماهير، شوفوا الملعب شلون حلو يا شباب. هسه نشوفكم كأس الخليج. شوف شباب هذا كأس الخليج، بس هذا هيك ما ينشاف وهسه مو حلو، بس من نخليه هناك راح يصير يقبل. وهذا المقعد مال هذا شو اسمه شباب، مال المعلق هذا المقعد. وشوفوا هسه نشوفكم اخر اللحظات، وبالاربعة راح انزل لكم فيديو اللعبة. شوفوا شباب، شوفوا هذا الملعب، وباي باي. بالاربعة نشوفكم.